قصدي انه دائما هيك بيعطوا انه البنت زي كانه كثير مستضعفه وكذا. لما انتوا جيتوا تشتغلوا معي فهيك ذكرتوني انه كثير انبهرت كيف عم بيعملوا هاي الاشياء. بليز خليني انا اعملها، خليني اجرب انا اعملها، خليني كذا يور داي دريمينج وما بعرف شو كذا. الخيال يساوي الابداع برايي، نغذي عندهم الخيال لانه في كمان كونتنت كثير احسن برا عم بيكون بس مش عم يشتروه هون. الدبلجة بالوطن العربي. بلاد الشام أو تحديداً الأردن كتير رائدة بمجال الدبلجة. من أول الناس اللي بديوا إنه يدبلجوا الأنيميشن الياباني والأنمي. صح. بس في كتير من أفلام ديزني مدبلجين دبلجة مصرية كتير طالعة لابقة ولطيفة. حلوة. لو مرة ضعت أو تهت في طريق، أيوة أنا الصديق. نحن بلشنا قبل مصر اشتغلنا اشياء، بس نحن ما بعرف ليش كانوا مصرين دائما انهم يعني يتجهوا للفصحى. هلا الفصحى انا مع الفصحى، وهلا يعني بس كبرت كمان اكثر الواحد بس يوعى بحس انه بلا لازم نحن ندعم اللغه الفصحى. يعني اللغه الفصحى كثير مهمه، بس اللهجات هي اللي يعني دارجه اكثر. عشان هيك المصري نجح اكثر لانه لهجه دارجه. فلما اجوا يعملوا له ادابتيشن ما ترجموه ترجمه طلع بضحك بالضبط، عملوه إشي بيلبق للهجة المصرية، بيلبق للسوسايتي المصرية. عرفتي كيف؟ فكانوا حتى النكت مش نفس النكتة بالإنجليزي. خلص هم زبطوها تزبط للهجة المصرية وللمجتمع المصري. ناوي تبقى مغلوب في لعبة السيجا ولا لما الخنزير يطير؟ عارف كان عندي عم بيشتغل طيار. بجد؟ لا بضحك عليك. نحن لما كنا نعمل هذا الإشي كانوا كتير بيخافوا بانهم يعملوا اي شيء جديد، لانه ما بعرف كيف بيخافوا انه ينرفض، بيخافوا كذا. ما فشك انا صار عندي وجهه نظر انه الانسان مش لازم يخاف، يو هاف تو تيك ذا ريسك حتى انك انت تبدع وتعمل شيء جديد. هم كانوا دائما خايفين، ما بدنا نعمل لهجه اردنيه، ما بدنا نعمل لهجه عاميه. يا عمي اعمل لهجه عمانيه عادي، خلينا نجرب، والله كان ممكن تزبط. حتى بالدبلاج لما اشتغلنا اول ما ناس نحن اشتغلنا للمكسيكي، شوفي هلا لما اشتغلوه بالسوري نجح اكثر لانه لهجه عاميه دارجه. الناس متعودين انهم يسمعوا اللهجه الدارجه اكثر، ف they relate to it اكثر، فعشان هيك بيحبوها اكثر. اما الفصحى بيلاقوها انه زي كانك عم تحكي لغه ثانيه، زي كانه بدها سبتايتلينج. عن جد. فعشان هيك ولا نحن كنا نشتغل كتير حلو. استاذ كتير كبير، يعني هو استاذي بصراحه، هو اوجد هاي المدرسه انه بالدبلاج انه يكون انه قد ما يكون طبيعي، انه يكون الاحرف حتى كمان انه مثلا كيف بدي اقول لك، مثلا اذا بيحكي با نحن نحكي با، ندور على كلمات بالعربي تحكي تكون با، يكون ليب سينك 100% صحيح. كنا كثير نتغلب، كثير جهد مضاعف جد. يعني مثلا بتعرفي انا في مشاهد كانت تاخذ معي ساعتين بس عشان اشاهدها اضبطها عشان تكون 100% ظابطه الاحرف. لما كنا بالاستوديو نسجل قبل ما يجي المخرج، مثلا نحن نكون قاعدين عم نتدرب بالاستوديو هيك، فجاه اعمل لهجه سوريه ولا لهجه مصريه، نقعد نظبط هيك، او بدويه او هيك. جد كان يطلع كثير حلو. عاد بليز خلينا نعمل مسلسل بس مره هيك تجربه، نعمله مثلا باللهجه العمانيه، والله رح يطلع كثير حلو. بخافوا لانه المحطات ما يعجبها، وبالاخر المحطات بطل عجبها اللهجه تبعتنا ولا الشغل تبعنا. كان في لها كثير اسباب، حتى المنتجين كان لهم دور كثير كبير بهذا الموضوع. يعني ذكريات وأعمال مؤثرة. طب احكي لنا شو في أكثر عمل يعني خلينا نحكي أثر بحياتك اشتغلته؟ كدبلاج ولا ككرتون؟ دبلاج كثير. أنا كثير اشتغلت شغلات كثير فوق ما تتخيلوا يا جماعة. والله كثير اشتغلت، لأنه كثير إحنا بعدين الأصوات كيف أم صغيرة خاصة الدبلاج البشري، إنه نحن اشتغلنا فترة كتير طويلة. يعني أنا بحبه أكتر، يعني الكرتون بحبه كتير، بحب التمثيل أكتر، فإنه في تمثيل أكتر بالدبلاج وهيك. خاصة المسلسلات المكسيكية كانت كتير حلوة. في واحد كتير بحبه اللي هو التوائم الثلاثة. نحن كانوا هم نفس الممثلة بس عاملة 3 أدوار. هي عاملة 3 أدوار، بيكونوا 3 أخوات، 3 توائم، واحدة عامية واحدة شريرة كانت أظن، وأنا اللي هي كتير طيبة ويتيمة بتكون، يعني بتكون مضيعينها وهيك بتغني وهيك، لذيذة كتير كانت. بالكرتون بالكرتون طبعا أنا بالنسبة إلي هو أول شغلة عملتها بحياتي اللي هو كوكي بالفتى النبيل. I love it. كوكي اسمعي، كانوا ضلوا يقولوا لي زي كيف احكي سيدريك، لأنه كنت احكيها سيدريك انه بالراء هيك، يعني انه الراء ما كانت
عملها بهاي الطريقه، فكانوا يضلوا يقولوا لي احكي سيدريك هيك كنت اضلني احكيها. طب قلدي لنا شيء هيك، احكي لنا جمله اطول. انه شيء اطفال مثلا، مثلا انا احب ان اتسوق في هذا السوق، امي خذيني معك الى هذه الحديقه، انا احب ذلك. واو شايفين الروعه، احنا بنجيب لكم ناس بجننوا. سنبني رجلا ضخما من الثلج. لكن لنستريح قليلا. حسنا، ترى هل هو كبير كفاية؟ لكني كنت أريد أن يكون كبيرا، لا أقدر أن أصنع رجل ثلج كبير، أنا صغيرة. من حسن حظي أنك معي هنا، أنا سعيدة جدا سيدي. هل هربت من القصر؟ هربت من القصر أليس كذلك؟ أنا حقا سعيدة لهذا، لأني سأكون معك طوال الوقت. أهمية الدبلاج. نحن المجال اللي عم نشتغله اللي هي الفويس اوفرز كتير متنوع، يعني هلا هو بيتقسم لكتير شغلات. يعتبر الدبلاج هو أصعب شيء بهذا المجال. ليه؟ لأنه عندك شخصية أجنبية عم تحكي وبتمثل بطريقة وبتحس بطريقة، انت بدك تقلدي هاي الشخصية ولكن بدك تعطيها روح عربية وانت عم تحكيها، وبنفس الوقت بدك تبيني انه انت طبيعية، انه الناس يصدقوكي، صح؟ فهلا انت بدك تتابعي، عندك نص بايدك لانك ما رح تحفظي بالضبط، بدك تعملي سينكرونيسيتي مع الشخصية اللي انت شايفتيها قدامك على هذا، وبدك تسمعي الصوت باذنك. فهذا كله بده توازن، يعني بده خبرة، بده تدريب عشان تقدري تعمليه بهذه السرعة. فهو كتير، بس شغلة كتير حلوة. هلا كمان في غيرها عشان هيك كتير نحبه. كتير حلو. هو دوبلاج يعني منقرض تقريبا، انا حاسسته بالبلد، يعني بطلنا عم نشتغل هيك شيء. قلتك هاد بس هون ولا حول العالم الناس بطلوا يعملوا دوبلاج؟ دوبلاج رح يضله موجود طول الوقت. ليه؟ لانه يعني انت بالاخر لما عم بتدبلجي عمل للغة تانية، هم عم بياخذوا ثقافة هاي البلد. يعني مثلا نحن قديه لما دبلجت المسلسلات التركية قديه تعلمنا عن الثقافة التركية، قديه في كتير ناس وانا منهم صار يحب اللغة التركية وراح يتعلم لغة تركية عن جد. قديه في ناس وانا جد يعني رحت سجلت بالمعهد التركي عم بتعلم تركي، عم تتدبلج لإسبانية ولا ألمانية ولا رومانية ولا روسية وهيك، لأنه قديه عم بصير في ناس حابة تحضر هذا التركي. لقد ما هم عم تنجح الأعمال عم تتدبلج لهاي اللغات لأنه بدهم يفهموها أكتر. الدراسة، العمل أو الموهبة، شو أختار بينهم؟ في كتير ناس وانت منهم ما بيشتغلوا بالمجال اللي درسوا فيه، انت شو رأيك بهالموضوع؟ يعني أنا برأيي إنه مش شرط إنه الواحد يشتغل بالشغلة اللي بدرسها، مش شرط. يعني الدراسة هي بس إنه يعني معلومات. حلو إنه الواحد يعني يمكن يشتغل بالشغلة اللي درسها، بس الفكرة إنه ليه من هلا نضيع وقتنا وندرس شيء عارفين إنه ما له سوق؟ عم تحكي بشغلة كتير خطيرة. أنا يعني صرت يعني عن جد I'm questioning هاي المسألة، مسألة الدراسة كلها وأسلوب كيف بنتعلم. عندي big question mark عليها. عم نضيع سنوات من عمرنا بالدراسة على الفاضي. لو إنها كانت هاي practicing الشيء اللي رح نشتغل فيه، لا لو إنه هيك تكثفت، كان أنت شو أنت بتروحي على المدرسة كل اللي بتتعلميه كل هاي السنوات لو تكثف ممكن تخلصتيه 5 سنين بالضبط. فبالنهاية يعني اوكي مثلا مرة تناقشت مع ناس بهذا الموضوع انه صرت انا مع الهوم سكولينج صراحة، وزمان كانوا هيك يجيبوا توترز للاولاد وكذا صح ويدرسوهم بالبيت، بنفس الوقت كان ابنه يودوه فروسية يتعلم وسباحة وما بعرف شو العملية. احنا هلا ما بتلحقي هذا الاشي. اول شيء لانه المدارس كتير غالية، عم بتكلف كتير. اذا واحد مخلف له 2 3 بصفي قد ايه بده يدفع عليهم للمدارس جد. بطولوا لتنتين 3 راح نص اليوم قد ايه شو بضلوا يعملوا باليوم. فبالاخر لو انه كان هذا 1 on 1 توتر اجالك على البيت درسك، كان انت بساعتين او 3 يرفعوا كل الدروس اونلاين، نقعد ساعتين نخلصهم. بس ما شوفي كيف بيسكروا المدارس، ببطل في ناس بتشتغل بعدين. غير هيك كمان تعالوا دبلجوا معنا. بطل في دبلاج كمان. لا ما تيجي ما تردوا عليه. ما في دبلاج. طريقة التعليم يمكن انه هيك. ثانيا انا درست ترجمة بس واشتغلت شوي بالترجمة، عرفتي؟ الترجمة كتير حلوة. هي زي فكرة الدبلاج بصراحة، لانه هي هو فادك يعني قريبين شوي على بعض بس كمان حتى الترجمة
بتنفهم كتير غلط. كتير أوقات ناس بيعملوها غلط، لأنه هي الترجمة لازم ما تكون ترجمة حرفية 100%. لازم يكون بشكل أو بآخر فيها شبه من الادابتيشن. يعني مثلا بدي اترجم من عربي لانجليزي، لازم اكون انا كتير ملمه بالعربي واكون كتير ملمه بالانجليزي حتى اقدر يكون تعبيري يكون صحيح باللغه اللي انا بدي اترجم لها. يعني معظم الاعمال مثلا بيكون فيها خلل كتير كبير بالدوبلاج بالذات، لانه الترجمه فيها كان خلل، فالترجمه مش سهله. وخاصه انه اذا واحد بده يعمل مثلا بده يترجم كرتون او شيء في نكته او في شيء بيضحك او شيء بيحزن، يعني في التعبير مختلف. طب انت ما بصير ترجم النكته حرفيا ما لها معنى بالعربي، مثلا لازم تلاقي لك شيء تاني له معنى بالعربي حتى يكون بضحك. عشان هيك نرجع لقصة كيف المصريين نجحوا، لأنهم ما كانوا يعني مثلا إذا شفتي لاين كينج بالإنجليزي مثلا أو شفتيه بالعربي أو توي ستوري مش نفس بالضبط الأفكار حتى يعني بالضبط، لأنه عشان هيك كتير أزبط. شكرا لحضوركم اختبار التمثيل. نمرة 1 اتفضل. بشعة. اللي بعده مفزع. اللي بعده هايل. هو ده. والله شكرا كتير، يعني كتير استمتعنا وحكي كتير حلو. أكيد لسه في حكي كمان لقدام نحكي فيه بحلقات جاية وفيديوهات جاية. والله احنا اللي بنتشرف. تسلم كثير جد شكرا. فلا تنسوا تروحوا على الديسكربشن وتعملوا سبسكرايب لقناة هالة عودة. شكرا كثير لمتابعتكم. سلام. باي باي. قد لمعت عيناه بالعزم انتفضت يمناه في هدوء الليل. من هو الصامد المغامر في وجه السيل؟